شكون هو قرقوش؟ وقرقوش واش هو فعلا شخصية حقيقية ولا شخصية مختلقة؟ واش القصة ديالو فعلا مرتبطة بالظلم ولا بحال القصص فيها بعض التدليس وبعض التحويرات اللي قام بها المجتمع عبر العصور. كنرحب بجميع المشاهدين على قناة صلاح الدين طيفي في برنامج أسرار التاريخ. في هاد الحلقة غادي نهضروا على قصة بهاء الدين قرقوش. واش هو فعلا ظالم ولا مظلوم؟ قبل ما نبداو الحلقة تاعنا متنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك إشعار بالفيديو الجديد. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. هو أبو سعد قراقوش بن عبد الله الأسدي، وكان ملقب ببهاء الدين قراقوش اللي كتعني بالتركية النسر الأسود. عاش قراقوش في القرن السادس الهجري وقضى ما يزيد عن 30 سنة في خدمة صلاح الدين الأيوبي وابنيه. وأسلم قراقوش على يد سيده أسد الدين شيركو، وأصبح اسمه بهاء الدين عبد الله الأسدي، وصار مشهورا بالأمير بهاء الدين قراقوش، وأصبح من كبار قادة جيش سيده أسد الدين شيركو. ودابا احنا تعرفنا على القصة على قراقوش. بدات القصة بسبب كتاب اسمه الفاشوش في حكم قرقوش. هذا الكتاب تشهر عند المصريين وخارج المصريين. ألفه أسعد بن مماتي. أسعد كان مؤرخ مسلم وسياسي وشاعر وأدبي. كلمة الفاشوش اللي قالها الكاتب كتعني الأحمق أو العريان. وكيقول ابن مماتي في أول الكتاب: إني لما رأيت عقل بهاء الدين قراقوش محزمة فاشوش قد أتلف الأمة، والله يكشف عنهم كل غمة. لا يقتدي بعالم ولا يعرف المظلوم من الظالم. الشقي عنده لمن سبق ولا يهتدي لمن صدق. ولا يقدر أحد من عدمة منزلته على أن يرد كلمته، ويشتت اجتياط الشيطان. يحكم حكما ما أنزل الله به من سلطان. صنفت هذا الكتاب لصلاح الدين عسى أن يريح منه المسلمين. وحكى أيضا في الكتاب ديالو مجموعة من القصص اللي كتبين السذاجة والغباء نتاع قراقوش. كيقول في واحد القصة باللي بهاء الدين قراقوش كان نشر القميص نتاعو، والقميص ديالو طاح، وفاش شافو طاح تصدق ب1000 درهم، وقال له كنت انا لابسو وطحت وكان نتهرس. والقصة الثانية واحد المرأة كانت مشات تشكي بولدها عند قراقوش. قلت له: سي قراقوش، انا ولدي كيسبني. عليه قراقوش بالسجن مدة سنة. الحال المرأة، وبطبيعة الحال المرأة فاش الأم ديالو فاش رجع للدار ما تعقدش بداك الحكم اللي حكم به قراقوش، وما جاهش الناس الليلة كاملة، ولا قلت ليه بغات تخرجو. مشات عند السجناء، عند الأشخاص اللي مقابلين السجن، قلت لهم: أنا بغيت نخرج ولدي، بغيت نلقى شي حل. قالوا لها، ومن بعد ما عطات لهم المال ورجعوا لها الحل، قالوا لها سيري عند قرقوش وقالوا باللي العام تسالى الحكم الابن ديالي سالى صافي. قالت الحال داكشي اللي دارت، مشات عند قرقوش وقالت له نفس الهضره، وقال له هو لا مازال العام مازال ما تسالاش، باقي له سيمان. ولات المراه مشات عند الاشخاص اللي مقابلين السجن وقالت لهم ها شنو، وقالوا لها سيري دابا، ولا قلت ليها رجع عنده. مشى المراه اللي دارت ولا قلت ليه مشات لعندو، قالت له العام سالا صافي خرج ولدي، وقال لها مع غروب الشمس غادي نخرج. وبطبيعة الحال مع غروب الشمس خرج ولدها، وقال له هاد المرة إلا سبيت الأم ديالك غنعطيك عامين، ماشي غير عام واحد، عامين. يمكن هادشي ماشي صحيح، يعني ابن مماتي كتب هادشي غير باش يوسخ الصورة نتاع قراقوش. وأيضا من بين القصص اللي كتب ابن مماتي وتشهرت عند المصريين وانتشرت عند المصريين القدماء، أنها شي واحد مشى يشكي بشي واحد، قال له هاد الشخص عطلي ودني. المدعي عليه انكر، قال له لا انا ما عطيتلوش ودني. وقرقوش دخل لواحد البيت وحدو، تخالى مع نفسه، بقى جالس وحدو، وبقى كيسيي واش يقدر يعض ودنو، بقى كيسيي وتزلق به الكرسي وطاح وتهرس من يدو.
فاش خرج قال المدعي عليه، خرج لعندهم قال المدعي عليه انت كذاب، انت اللي عطيتهم ودنو، ويحكم عليه باش يضربوه بسبب انه عض ودن الشخص، وبسببه طاح تهرس. طبعا القصة اللي سمعتو دابا كتبين بلي قراقوش كان شخص ساذج وخبيث في نفس الوقت. اذا القصة الرابعة، كان شي نهار كيتسابقوا شي واحد على الخيل، وداك الشخص سبق قرقوش، وقرقوش ما عجبوش الحال، وقال له هاد العود ما استطيعش يشرب وما استطيعش ياكل لمدة 3 ايام. وداك السيد مسكين قال له ولا يمكن السي قرقوش هاد العود غادي يموت. قال له شوف، قال له سير اعطي الحمار ياكل وما تقولوش راه عارف. وهذا الشيء كامل تذكر في الكتاب فاش واش في حكم قرقوش. وبطبيعة الحال الكتاب انتشر عند المصريين وخارج المصريين، وكان هو السبب في تدليس صورة قرقوش. ولكن وهذا الشيء كامل كان غلط وماشي صحيح. والسبب علاش انتشر الكتاب كانوا فيه 5 الأجزاء أساسية. أول جزء ما بين هاد الأجزاء الغرابة. الكتاب كان غريب، كان فيه قصص غريبة، فيه كثرة الغرابة. كان سبب من الشهرة ديالو من الانتشار ديالو. ثاني سبب الفكاهة، حيث الكاتب قال فيه قصص فيها فكاهة، وبطبيعة الحال الإنسان قرأ شي قصة فيها الفكاهة غينشرها. ثالث سبب المبالغة. الكتاب كان فيه مبالغة كثيرة، وكان هذا سبب من أسباب الشهرة تاع الكتاب. رقم 4 الألفاظ العامية. الكاتب استخدم لغة عامة اللي كيهضر بها كافة الشعب باش الفكرة دغيا توصل. خامس شي التشنيع. الكاتب بقدرة كبيرة قدر يشنع الصورة تاع قراقوش بذكاء وحنكة الأديب اللي خلت الكتاب دغيا يتنشر. شي كامل اللي قلنا دابا كيبين بلي قراقوش كان ساذج وكان غبي، ولكن بطبيعة الحال هادشي ماشي صحيح. وبالرغم من داكشي اللي قلنا بلي هادشي كامل ماشي صحيح، بطبيعة الحال هاد الهضرة ماشي حنا اللي قلناها، هذه هضرة الشيخ المؤرخين المقريزي الشيخ المؤرخين المقريزي اللي وصف الكاتب انه مجموعة من الاكاذيب اللي قالها بالحرف. وصف بن مماتي لبهاء الدين قراقوش زيف ولا اساس له من الصحة. هنا تنتهي حلقة اليوم. نتمنى من جميع المشاهدين اللي شاهدوا الفيديو يقوموا بالاشتراك في القناة ويديروا الفيديو لايك، ويقوموا بتفعيل الجرس باش يوصلهم اشعار بالفيديو الجديد. وشكرا للمشاهدة.